اهرب اهرب ياسر اهرب. ليه ما جت سحبه؟ سحبته يا عيال. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع اخوكم ريا اوز زد، معنا ياسر. هلا والله ياسر. هلا والله. طبعا ياسر ما عنده premium فمش موجود هنا. okay عوامي. طيب اليوم يا عيال شوفوا ال hub حق هايف. طبعا هايف من زمان عنا، ما قد دخلناه من زمان، لكن كثير جوني في الكومنتات وجوني في التويتر برضو في انستغرام يقول ريان ترى سووا العاب هالوين والعاب جديدة، العاب جديدة. ففي لعبه جديدة هنا لازم تجربونها، جربناها مرة واحدة انا وياسر، عرفنا ايش سالفتها وطلعنا قلنا لازم نصورها، هذه لازم نصورها. اسم اللعبة Survive the Night، واقرا ايش مكتوب تحت، مكتوب there is a killer hunting you down مدري وش، ولازم تسوي refill. بنعلمكم اياها عاد الحين. فبسم الله، يلا جاهز ياسر؟ let's go. يلا survive the night. في واحد فاضي، تعال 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 اجلس تعال اجلس تعال تعال اجلس ياسر، تعال اجلس. عطى خير الله. oh my God، كيف؟ right click right click. والله رهيبة. شوف شوف ذوليك جالسين، ذول جالسين، والله رهيبة يا اخي. okay دخلنا. is here. wow، survive the night، اسم اللعبة survive the night. okay عيال عيال شوف الخريطة هذه تستعين فيها وتحاول انك تسوي refill لل generators. عندك 4 generator ولا لا 6، والله 6 generator until the next gates open. طبعا هذا ال light، هذا ال lights. okay عبيت الاول، عندك تجيب والله ما شاء الله. وهذا fuel can، okay اخذت فيول. طيب خلينا ندور خلينا ندور. طبعا يا عيال هذا ال light تخلص، yep يخلص. okay ابغى ادور هناك في chest. عيال الخطة الان ندور فيول هذه او شو يسمونها هي؟ اي fuel، fuel بنزين بنزين، اي بنزين، ونشغل ال generators. فان شاء الله انه في generator جوا. okay بس الثاني انا. okay right click. اوه اي هنا يمديني اسبن يا عيال. طبعا اذا لحقني ال killer واحد لحقنا. يا ساتر. طبعا اي في واحد killer يا عيال. okay احنا كم عددنا؟ اوه بس 3. اوه انكسرت انكسرت حقتي. لا ما اشوف شيء ياسر. okay ال generators وينها؟ okay فعلت شيء ياسر؟ لا بس okay وراك بالله وراي واحد. انا وينك؟ انا يقطع شكلك تروع. عندك نور ولا ما عندك نور؟ عندي نور، تلقاها في الشيستات تلقاها ترى. اي فتحت كذا chest كلها fuel fuel fuel. يا رب هنا في نور. لا هذا عندك واحد؟ عبيته. كم باقي؟ كم باقي بالمية؟ وهذا generator عندي هنا، تعال يمدينا يا عيال شوف هنا نسوي right click تعبي زائد 25%. survival down، survival down عيال. واحد مات، واحد مات. wow اساسا. oh shit ياسر ما بقى الا انا وياك. اوه طبعا هذه bandage عيال عشان تهيل نفسك. بعد ياسر صعب نخلصها لحالنا. كل ما تقرب يا ريان، اوه في لوحة معانا، كل ما تقرب يا ريان ترى يجيك هذا دقيقة قلب بالله. ايه يا شي wow. اي والله اي والله. اوه هذا قدامي شكله، والله اسمه صوته. لا لا لا، اوه ضربني ضربه ضربني ضربه ضربني ضربه. ياسر تعال ساعدني تعال ساعدني. okay لازم ازبن واحط و bandage bandage bandage. شفت مكاني انا؟ okay هيلت هيلت هيلت. احاول نهج احاول نهج. لا لا بيضربني بيضربني. لا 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 وينك؟ قاعد احاول اهج قاعد احاول اهج. ياسر فزعه ياسر فزعه. وينك؟ بحاول اضيع فيه. دخلت مبنى، دخلت مبنى. والله وراي وراي ابن الذين. بحاول اسوي هذا على الاقل قبل، وبحاول نزبن ازبن. okay زبنت يا عيال يا رب ما شاء الله. هاي هاي وراي وراي اما عاد يجيك الزبنه. اوه انا مت صح؟ ما ادري. okay انا باقي لي شوي، انا باقي نص قلب. احتاج wow oh my God، احتاج chest، احتاج chest، لازم اهيئ نفسي. يا يب وراي وراي تراه بالله. okay كذا ثواني. ابغى chest او فيول، في فيول. خليني بعبي هذا. ريان وراي وراي. لا ياسر مات، ما بقى لنا no way. كذاب يا ساتر. والله ما يمدي ما يمدي ترى ال server كم انتبه تقرب الغرفة تقرب. الحين عندك تروح الغرفة انه هو واقف قدام وجهي. okay هذا فيول خاص، خلصته خلصته بالكامل. لكن شوف كم باقي، باقي 4. اوه جاني جاني قاعد اشوف حمر. ايوه حمر، هذا هو جاء. 1 جو جاي. no way no way. هذا هذا yep. ما اقدر انحاش ما اقدر انحاش ما اقدر انحاش ما اقدر انحاش. لا ذبحني. لا يا الله والله اللعبة حلوة، والله اللعبة حلوة، لازم تجربه ثانية، لازم تجربه ثانية والله. يلا بسم الله. كيف ماينكرافت. wow اهلا وسهلا. يا اخي حلوة الدخلة هذه والله، دخله اسطورية والله. شوف الحين خليك كانك قاعد تلعب. okay مين ها انت killer؟ I'm the killer. لا ياسر killer. no way no way. طب okay. وين ال generators؟ وين ال generators؟ okay ياسر لا تحقد. no target KSA. بحق الواحد، قلت واحد. في generator هنا، هو في generator برا، بروح اعبيه بروح اعبيه. okay يا عيال، هو ابو قرع. يا عيال ياسر هو ال killer. هلا. okay عبي، okay عبيت، باقي شوية باقي شويه. موت واحد. ام عاد امداك يقطع شكلك، يقطع شكلك امداك. وين الثاني؟ وين الثاني؟ okay بسرعة بسرعه. okay دور دور. wow الشجرة حلوه. okay تعال عبي تعال عبي. okay واحد عبى generator، باقي كم؟ oh my god. okay المشكلة انك ما تقدر تشيل الا فيول واحد كل مره، هذه المشكلة. okay تعال كذا، هذا generator، هذا ال generator اللي قاعد اعبيه. لا مو هو، بس يلا بعبيه. اوه باقي شوي باقي شوي. اوه احتاج chest ات، احتاج chest ات، احتاج وينكم انتم؟ حقي والله زابنين انتم برا. انت وينك؟ انت وينك؟ اوه في crate هنا، بروح اخذه. يا رب اجيني ياسر. okay fuel. okay او ما في في فيول ثاني هنا، يلا خليني بلحق بلحق. طيب ما راح اعبي هذا ال generator لانه مرة بطيء، بعبي هذاك، هذاك بيخلص. okay بخلص واحد ياسر، بخلص واحد. الله لا مات واحد. خلصت generator. يلا يلا يا وسخ، يلا يا اخوياي، يلا يا اخوياي، اخوياي مشكلة سبايك ما يسوون شيء. طيب في generator انا حاطه جوا مشغله، فبروح له بروح له. كم generator يقول لك تبيه؟ والله عبيت واجد. okay وين ال generator؟ كان هنا قريب. guys لا تقول انك جيت، لا تقول انك جيت، لا فكنا. okay oh my god. ياسر تكفى تعال. والله راح، ما عندي. انا اللي تحقني ولا مين؟ انا ابغاك، وينك؟ وخر هش. وين ال generator ات؟ دز الوسخ. مشكلة ما انت قاعد تشوف هذه، انا مو قاعد اشوفها. انا شفت كل حاجة. لا لا اقصد الخريطة تتابعها انت اذا جيت تلعب كشخص عادي؟ لا ما بين من الشات. يلا خلينا نحط في هذه مع انه ما احتاج صراحة. يا الله هبو وشو يا استك ما تخرشني. اوه survive down يقطع شكلك. والله يا شيخ no way. ايش المنو هذولي؟ no way. يا ساتر وين اخوياي؟ والله انهم انت وينك؟ والله ما ادري وينك ريان، اقسم بالله. انت في game وانا في game الظاهر. يا رب اعطونا lights، اعطونا lights، تكفون lights تكفون. لا الله ما في lights. في generator قريب هنا، في هذا ال generator اتوقع هنا generator. yep عبي عبي. يا سلام والله ما في الا انا قاعد اشتغل يا رجل، ذولي فاضيين قاعدين يتفرجون. وين الشعب؟ اذا فجأة اختفيتوا كلكم. okay بعبي هذه، باقي لها شوي. لا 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 ياسر وخر ياسر. هلا ياسر، لا لا هلا ياسر وخر. هلا لا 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 وين رحت انا؟ ياسر لا الله ياخذ شكلك. no way. في واحد تعال يا وسخ، هج ريان، تعال يا وسخ، تعال تعال تعال. okay خزني قاعد يحوسيني بس اما قاعد يفزعني. كفو عليه كفو عليه. okay في crate هنا، مشكلة اني ما عندي اضاءة ما اقدر اشوف شيء. okay يا رب يا رب. خلصت ال generator كامل. باقي وش خلصنا؟ خلصت أربعة أنا لحالي، مدري ثلاثة، اثنين والله خلصت لحالي. باقيك اثنين تفوزون. باقي okay. في generator هنا. هناك في generator هناك انا معبيه، شكلي بروح اقطع المسافة كلها اروح هناك. طيب والله يا عيال لعبة رهيبة. يا ساتر. hello hello. ها مين بقى؟ كم باقي واحد الحين؟ تعال. باقي اثنين غيري. حلو. ايوه الحق واحد الحين. لابس برتقالي. يلا يلا يلا. زبن في generator هنا رهيب. في generator. اوه اخيرا light. اخيرا light. يا رب يا رب. yes فعلت. اوه اوه يا عيال يمديني نهرب، يمديني نهرب يا عيال. اوريكم 26 ثانية ونهرب. 26 ثانية. تعال اوريكم، تعال اوريكم. وين الثاني؟ وين الثاني؟ no way no way. باقي انا واحد، باقي انا واحد. لا لا يا رب اهرب، يا رب اهرب يا عيال. يا ساتر يا عيال 9 ثواني وتفتح البوابة يا عيال. طبعا في بوابتين، في هذه البوابة وفي بوابة هناك، فإذا راح ياسر جهة انا بروح الجهة المعاكسة. اوه okay الحمد لله ياسر راح الجهة هذه، بروح الجهة المعاكسة. okay okay لا لا okay انا يمديني اطلع الحين. توني هذا ياسر، ياسر قاعد تشوفني هنا هنا. طلعت. والله رهيبة. وين الثاني؟ هجيت يا عيال. وينك ياسر؟ خل اشوفك. حاول تحجر له، حاول تحجر له. الثاني ما ادري وينه. اعلمك وينه؟ وينه؟ خلينا نشوف. مشكلة انه ما طلع لي، شكله زابن. وراك ياسر، بينحاش ياسر، وراك بينحاش، الحقه نحاش. والله GG good game، والله good game، والله GG، والله العظيم تجربة رهيبة اني اكون innocent وانحاش. صدق ودي اجرب اكون killer، بالله كيف متعة؟ والله متعة شكله. نفسية تحس كل الناس ضدك. يلا ابى اخش game وان شاء الله اني اكون killer يا رب. بحاول اني اخش كذا game لين نجرب killer، لان ودي اجرب killer، فما اقدر اختار هنا. role selector، اوه killer ghost. okay سويت ghost، دخلت معي ياسر؟ اي سويت انا killer، سويت killer، بس ان شاء الله اني نقصت 500 point، فان شاء الله ان انا اوه انا ال killer ياسر، انا ال killer. okay you are the killer ارضوس، مكتوب ارضوس humans. okay يلا بسم الله. انا ترى كنت خويك. كيف اضرب يا ياسر؟ وش سالفة السناره؟ سالفة تل الواحد، تلهم بالله يا man. okay طيب يعني ما اقدر اشوف اساميكم ليه؟ اي احسن، بس شوف سكناتنا ريان، انا اخويك يا اخي. وينك؟ انت شفتني تغاضى عني يعني. اوه okay قاعد اشوف ناس هنا، تعال. اوه سويت له grab. okay موت. okay الحقه. وين ال axe حقي راح؟ يستهبل ذا. اضرب. okay موت واحد. طلع لك انه مات؟ ريان. okay هذا الاول راح. اي ريان ترى هاي مش survival game ريان. ها؟ اوه قاعد تشوف واحد هناك، لا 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 قاعد تشوف واحد هناك، لا قاعد تشوف واحد هناك يا عيال. الحقوه اسحبه. ليه ما جت سحبه؟ سحبته يا عيال. wow يا ياسر، قالوا لك تلك من اذونك. والله تليتك. شوف هذه بتله، تعالي. والله رهيبة يا رجل. خلاص easy peasy. شوفوا شوف كلهم منوف. خلاص مت انت، خلاص معناته كلهم باقيين منوف. باقي اثنين بس. يلا انهيهم. باقي كم؟ 13. اوه بس انا بساعدك. okay عشان ما يصير غش، خليني بسويها لحالي. okay عشان ما يقول حد مثلا في الكوتات انه اوه قاعدين تساعدون، ما خلاص ما راح يصير شيء. اساسا تونا في البداية، فبالراحه بجيبهم ان شاء الله. اوه خلاص ال generator خلاص. اوه هذا واحد. تعال تعال صح؟ تعال موت. باقي لنا واحدة. okay ايش قاعد تسوي؟ قاعد يهج، ما راح تهج، ما راح تهج. قال ايش؟ قال تهج، ما تهج، ما تهج يا حبيبي. كله تعال تعال، لا تدخل بس تدخل. ايوه تعال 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 تعال. وين رايح؟ وباقي له ضربه يقطع شكله. okay اوه يهيل نفسه، صدق يهيل نفسه، يبغى يهيل نفسه، يركض يركض. خذ. okay شلته. باقي واحد، باقي واحد. okay تصدق اطقت عليه، اطقت عليه. تلتل فيه. شوف دم ستيف بتلتل فيه كل شوية. حلوة ذي تلتل. طيب بس خلينا نتاكد. اوه ياسر صدق مكتوب الساعة ان الحين الساعة 9 AM و PM. wow الحين في الليل. اخس عرفت اللي الساعة 3 الفجر ما ادري ايش. oh my god، oh my god. wow wow. okay خشك هذا يا اخي. لا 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 ما يصير والله يا اخي، مشكلة ما يحتاج نغش. ايه بال map. طيب خلينا ندور، خلينا ندور. باقي 4 جنريترات، باقي واحد بس، يعني ما في ما يحتاج. وين خوينا؟ اوه توقعت انه واحد هنا. شوف الرعب اللي هنا. خويكم ما ادري وينه. اوه تعال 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 ارجع. شفت هذه؟ هذا هو، هذا هو. وش الحمار هذا؟ سلم عليك. يستهبل. يستهبل. اي اعطاه دعس. شوف اجي اختصر طريق. تعال يا طيب، تعال. تعال يا طيب، تعال. وين رايح؟ تعال تعال. الله يا اخي مسكين ذا ما ادري وين حاطه. مين خلاك انت كذا؟ حيوان. ها okay ذبحني لك ولد الام امي. ذليته مسكين. شوف بجي الجهة الثانية. وين راح؟ هذا هو. هذا تيري. تعال تعال. اخي مسكين والله مسكين. تصدق بخليه. okay اسمع بخليه. حلو بستكشف المنطقة. شوف الزبنه. والله مسكين، والله. والله مسكين. انا اقول لك اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. شوف انا وين انا زابر. والله بعطيه ضربه واحدة بخليه يكمل. wow، ولا اقول خليه يضبط كم generator. طق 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 طق، خليه يتعذب يخاف. يلا يلا روح هج هج. والله مسكين، بخليه بستكشف المنطقة. ايش تقول لي؟ ايش تقول لي انت؟ ايش تقول لي؟ في مدري ايش هنا اشياء في هذا في المجاري. في عندك هذا اي هذول اللي يروحون مهرج، اللي هو it مدري وش صح؟ it هذا. wow والله فكرة جامد الزبدة، والله رهيب. okay هذه تسوي شيء، الساعة ما تسوي شيء، هذه ما تسوي شيء. fishing rod okay هذا هناك حمار ذا كل شوي يجيني يستهبل. وينه؟ هذا قدامي شوف. خلاص يأس يأس والله شكله. خلنا اعطيه التلة، بعطيه التلة بسوي 360. تعال خذ 360. وين راح؟ خذ. GG والله good game، والله good game يا اخي مسكين كم مرة noob اخر واحد. طيب ياسر باقي game واحد نكون مع بعض انا وياك نحاول نهرب، تمام؟ يلا يلا one more game نحاول نهرب انا وياك. Let's go baby let's go. اي حاط skin ي ستيف، استهبل ذا الزلوز، حاط skin ي ستيف. ايش ستيف؟ انت حاطك بعد ستيف؟ لا خلاص رجعني يلا يلا. okay خلينا نطول الصوت شوي بس نحس بالرعب. okay يلا ياسر الحين لازم نهرب انا وياك. Okay يلا في crate هنا. Okay في فيول، يلا ادخل جوا. جنبك يلا عبي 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 هذه عبها. Okay عبيتها معاك، عبيتها. طب دور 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 دور، بدور crates برا. Crates crates. او في crate هناك، طفي اللمبة على اساس ما تخلص. ها عبيت، خلصتها؟ عبيه عبيت ثاني، بقيت تكه، بقيت تكه. جاي جاي وراي واحد. لا okay وراي واحد، بحاول اني اعبيه وامشي. بعبيها بعبيها، عبيت عبيت عبيت. وهذا هو الله ياخذ ابليس، طقني ضربه، مت طقني ضربه. اما عاد والله متحمس ال killer، والله متحمس ال killer. اوه جايني جايني، والله متحمس ال killer يقطع شكله. يا ساتر Wow ساتر جد الحظ. لا okay بموت بموت. لا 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 يقطع والله متحمس. حقد حقد عليك حبيبي والله، قال لك ما تقدر تروح. والله في revive هي ولا ايش؟ Knocked out. واحد يمديه يهيلني. الظاهر قاعد يحاول يهيلني. اي والله هيلني، والله هيلني يبا، والله هيلني. اي قاعد الحين كفو يستهبل ذا. ياسر انت مت؟ لا موجود؟ Yes ياسر شكلك انت ال killer. لا والله لا. اي لا صح انت معبي واحدة معي. Okay هذا generator خلصنا. والله ما ادري مين اللي ساعدني بس الله يعطيه العافية، والله يساعدني في وقت حلو. يا اخي ال killer متحمس ترى. هذا انت، هذا انت هناك. ال killer يا متحمس. انا ما اشوف شيء بعد. هنا في chest حقتي اللمبة. هذا انت. وين generator؟ Generators دور دور بس اللي عندك هذا اللي سويناه. عبت ابوها حبيبي. كفو عليك. ابغى crate يا رجل، ابغى crate، ابغى crate، ابغى لمبة. يلا لمبة لمبة. اوه في crate هنا، في crate. اوه ما في لمبة. Okay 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 في generator، كني اسمع generator هنا. Yep اسمع اسمع. اوه فيني crate. تكفى لمبة. لا ما في لمبة. طب في generator، وين generator؟ وين crate؟ ابغى generator. اوه في crate. Okay لمبة اخيرا. طيب في هنا لازم يكون هنا في generator، لازم يكون هنا في generator. انا ويني هنا؟ Generator. تكفى generator. يمين هنا Generator. اروح عند generator. ما في generator هنا. لازم نحفظ اماكن generator تصدق. في ال map شوف لها X. انت ازرق. لها X. اما إيه؟ اوه لازم نروح الجهة الثانية. قول كذا من اول. انا اروح الجهة الثانية. اوه قاعد يلحق واحد. اوه اوه okay هج هج يا ريان، قاعد يلحق واحد قبل شوي. تروح نكبه. Yep الجهة الثانية بتمشي في الطريق فهمت؟ ف اوه survive down. اوه في generator هنا، في generator هنا. طيب okay okay يا رب يا رب يمديني اعبيه. عبه هذا عبيه full عيال. عبيت شيء؟ والله عيال قاعدين نلعب ضد واحد كويس من الحين اقول لكم. إيه؟ انت مت وعشت إيه؟ ما ادري واحد ساعدني الله يعافيك. واحد باقي تكه. اوه يمديني نهرب يهرب ياسر. تكفى والله حماس. عندي واحدة هنا قاعد اعبيها، باقي لها تقريبا تكتين. وينك وينك انت؟ في الجهة الثانية. بجيك. شفت ال map؟ على اليسار. يا رب ما يشوفني. ابغى ها كني اسمع صوت هنا. اوه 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 هنا في crate. يا رب يا رب. Okay لمبة لمبة يا لبيه. اوه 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 ياسر هذه بخلصها بخلصها. يلا يلا. خلصتها خلصتها خلصتها. هروب هروب هروب. ريان جري. يلا يلا ياسر ياسر. ها وينك وينك؟ لا لا خليك قريب خليك قريب خليك قريب. تعال وراك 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 بالضبط وراك بالضبط ياسر. ايوه الجهة هذه. لا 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 وراك وراك. ايوه هنا تعال. okay يلا يلا. معي جاك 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 ياسر. لا 5 ثواني 5 ثواني 5 ثواني 5 ثواني. ياسر تكفى حاول تهرب. اوه فتحوا فتحوا البوابة. اهرب ياسر. لا اهرب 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 ياسر اهرب. okay انا عندي بوابه انتظرك انتظرك. ازبن يا حبيبي. ياسر هربنا. GG والله والله GG. باقي واحد باقي واحد. هناك شوف قاعد يطقطق عليه. شوف يطقطق عليه يطقطق عليه. شوف الريوس. ايه على الريوس. والله good game. لعبه اسطورية يا عيال والله العظيم. ودي اشكر بس ذاك اللي ساعدني يا عمي، قطع شكله والله ساعدني في وقت رهيب يعني. okay انا مشكلة انه شو thug life، تخيل ساعدني وكان ذا قدامي تقريبا. والله العظيم ساعدني في وقت رهيب. wow والله good game good game. عموما يعطيكم الف عافية مشاهد، ان شاء الله انكم استمتعتوا في المقطع. اذا عجبكم المقطع تنسون like follow subscribe، قناة ياسر بال description. ويلا نراكم على خير ان شاء الله، مع السلامة. peace out.